فيك. خجلتيني والله. يا اهلا وسهلا فيكي. لك شو قصتك اليوم؟ وين بارمي انت؟ وين حي؟ والله حرقت مرقك، شو بدك يا بنت؟ والله يا نادية رحت لك على السوق اليوم. ايه وشو اخبار السوق بالله؟ وشوفي هالكوسيات، كنت بدي اجيب هالكوسه مصفوفه صفية. ليه ما جبتي يا نور؟ لك زهرت عليها. اوه لما تخرج زهرت عليها بتذبحيني يا نور. ايه والله خرج كوسة بلبن. يا عيني، واخبار البندوره شو بالله؟ والبندوره كانه تفاحة كبيرة هيك تمسكيها. خرجت صمدية. خرجت صمدية. خرج الصمد. ايه والله. وانا دخلت بتعرفي نور؟ إيه؟ انا اذا ما كان البراد ملان بندورة ما بعرف اقعد بصراحة. عجيبة. إيه بمسك هيك وحده بفغمها هالفغمه والله بتشبعني. والله البندوره هي الاساس. والله تقولي فواكه. ايه طبعا. إيه؟ ولي على قامته الخيار مصفوف صف. اكيد قد بعضه، كله قد بعضه. قلت لك هالخياره وفاحت ريحته منه، كنت رح اوقع على الارض. بعيد الشر عني. بس خفت ما حدا رح يلمني، انا ثقيلة يعني. لا لا. طيب والخضره بالله، شو الخضرة؟ شو يا وين الخضرة؟ صار لي زمان ما رحت على السوق انا. البقدونس ولا الجرجير؟ يا وين؟ ولا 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 يا عيني على هالسلطة لما تجمعيهم هيك جماعية. خرج صحن سلطة بارد بهالصيف. ايه والله بروح على القلب. يا ولا البقلة يا ويلي، ولا البقلة هاي خليها على وما جبتيه؟ لك كنت بدي اجيب يا نار، يا كنت بدي اجيب، قلبت لك هالقلب فورا. وبعرف قلباتك انا. ايه والله. وين قلبتي؟ على الجهة الثانية؟ على الجهة اليسرى. تبع اليمين اللي من هون، اللي مرة على اليسار، على اليسار اللي مرة من هنا اياكي، من هنيك. ايه اللي مرة تخانق انا مع الزلمة هنيك. ايوه لما تخانقتي شديتك وقلت لك يا ناديه ولك حاج بقى. فطستوا فطس وقتها، موتي، ذبحتوا ذبح وقتها، فرجيتي علينا العالم، فرجيتوا قيمته، لك فرجيتي علينا أمة لا إله. بس والله بحياة ربك أنا كنت قده ولا مو قده؟ والله قده. كملي حديثك، كملي حديثك. لي بعينه لي بأكلك. والله يا نادية. ايه قلبت لك هالقلبة، ولك حدا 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 عم بيقول لي افتلي. طيب افتلي يا نور افتلي. أنا بعرف فتلاتك يا نور. ايه لك الله الوكيل هالمانجو هيك هيك كبرى، ولا هالفريز فريزاته ها شيلو خود، ولا هالدرات يا ويلي بتسبحي بهالفواكه سباحة، تقولي بس اشتهيت لك سلطة هالفواكه يا نادية، تقولي صفة كنافة، تقولي هالدرات والله صفة كنافة. شو بشتهي يا نور، يذبحني ذبح الدراء لما بشوفه مصفوفة الصفة يا نور. لك ولي على بغب بغب على قلبي، بغب بغب بغب. سلامة قلبك. الله يسلمك يا رب. وقولي لي شو اخبار بالله الكنافة والحلويات؟ ريحة السمن العربي طالعة وفايحة فوح بهالسوق. هذا قصته قصة السمن العربي. وما جبتي دخلة؟ لك كنت بدي جيب، كنت بدي اجيب هالكنافة هاي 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 الشرائح اللي فاتحة تمها هيك معباية ذبحتيني يا نور، ذبحتيني. الله وكيلك. ذبحتيني. ولا عش البلبل ها إلا كله فستق حلبي. يا ويلي هالعوامة، يا ويلي. نيالك على هالشوفات، نيالك على هالشوفات. المشبك عم يلعب لحاله. دقيقة خليني احكي لك، والله مهزوز بدني انا. والمدلوقة، والمدلوقة شو اخبارها؟ لك المدلوقة شوفي العالم اللي عم تاكلها عم تشفطها شفط، ولا هالجبنة السايحة والداية. وليه على بعضي؟ ذبحتيني ذبحتيني وما جبتي. بتعرفي انك قهرتيني. ليه؟ ليه؟ لانه كل هالحومة هاي ما جبتي شي معك. لك ركزي معي يا نادية، لك انا قلت لك كنت بدي جيب. ايوه. امانة يا نادية، حواليك هيك كاسة عصير بس بريقي. والله كان على عيني، كنت بدي اجيب لك كاسة عصير او اعمل لك فنجان قهوة، لانه شايفة عرقك مرقك انا. ايه والله يا نادية. شو؟ شو شو؟ شو كنت بدك تجيبي يعني مثلي؟ ركزي معي نور. ايه يا نور ركزي معي. نعم مركزة. كنت بدي جيب. وليه على قامتك.